هاي حبوباتي كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكون احوالكم طيبه في هذا البرد هذا. كما كنتمنى تكون الشتا قربات ليكم باسكو جو سي كو في المغرب باقي الحال سخون. فوالا البنات، اليوم جبت لكم يعني اخر فيديو باردون اخر فيديو، يعني لا troisième partie de la le big haul. هاد لا بارتي هادي غادي نهضر على دو ماغازان، عفوا 3 ماغازان. يعني ولكن الاغلبيه غيكونوا مشترياتي من اكسيون. بنات وما تنساوش بيان سور تابوناو، ديروا جيم الى عجبتكم بيان سور لا فيديو، وخليو ليا بيان سور التعليقات ديالكم الا عجبتكم شي حاجه ولا بغيتو نغير شي حاجه. افيك غون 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 بليزير. انا راه الاشاره. فوالا ما نعطلش عليكم، غنبداو البنات. غير باش غنبدا بعدا من داك الشيء الصغير. هنايا البنات غادي بريزونطي لكم واحد 3 تروس. هادو شريتهم نورمالمون في هادي وسطها، يعني دونك عفوا كاين ناقصه وحده من هادو. هاديك اللي شفتو عندي في لا فيديو الاولى، هاد لو تور دو مون ساك. غنخلي لكم الرابط ديالها في لاشين. سي نوار قد هادي نوار، ولا بلاتي نجبدها ليكم حنايا مالنا كاع اش خاسرين. يلا هيا غير حدايا نيت في الصاك، راه ما كنحيدهاش من الصاك وراها محلوله. كيف ما شفتوا عاد قبيله هزيت منها الحلوى. كيف ما كذبتش عليكم البنات، راه داكشي اللي كاين فيها في الفيديو راه مازال كاين فيها دابا. ديما كندير فيها. وعاد كليت واحد مارس كانت فيها، بقات فيها غير واحد تويكس. فوالا هادي راه قد هادي غير منفوخه بداكشي اللي فيها. هادو 3 كانوا فيها، يعني اون توتال 4 ديال لي تخوس. شريتهم هادو من طاتي وراهم مازالين لحد الان في طاتي البنات، غير هي جو كخوا بقات في الازرق والغوز. هذا سي لو نوار، خديت انا في النوار. هادي كيف قلتو شفتو كندير فيها داكشي، يعني داكشي بتيت غوتي ديالي كنديرها كندير ديما معايا في الصاك ديالي هادي. سينو هادو كيبقاو هنايا في الدار. هنايا دايره لي هادوك لي فيرني ديالي. فوالا لي فيرني. هذا هو هذا اللي دايره في يدي ديال مايبيلين. هذا جديد، هذا شريته من طاتشي غير ب1 البنات. فوالا هادي دايره فيها كاع داكشي اللي يعني متعلق بالشعر، دي زيلاستيك، مقابات، كلشي كاع داكشي اللي ندير في الشعر يعني بلا ما نحلوها. وهادي البنات دايره فيها كاع داكشي ديال الحمام، كلشي داكشي متعلق بالحمام، بداكشي ديال الجسم، يعني حليب الجسم داكشي هكا. باش صراحه هادو لي بواط ترونسبارون فرانشمون مزيانين، كتعرف شنو كاين لداخل، يعني بلا ما تدخل عاد تحل وتبقى تقلب ديجا هكا راه باكي يبان لك. فوالا وهادو البنات سي نوفوتي عند ايفروشي. هادو الحمام ما هضرتش لكم في لا بروميير فيديو باسكو عاد جبتهم. ملي واحد لو سيستيم كاين في ايفروشي سي كو ملي كتشري شي حاجه كي لا بروشين فوا سي نوفر بيرسونيل. لا بروشين فوا ان فيت كيعطيوك ملي تشري شي حاجه كيعطيوك شي حاجه ان فيت غراتوي. فوالا هذا وهذا وواحد لعيبه اخرى ديال الدوش ها هي هنايا. فوالا هاد الشي بورطاتي. ابخي نمشيو ل اكسيون بيان سور. انا اكسيون ما غنتفكش معاها. فوالا هاديك وين بواط راه بزز ما خليتش باش يحلوها باش نوريها لكم. فيها دي مملحات، فوالا مملحات يعني في اشكال وانواع، هلال، نجوم، قمر، دايرين، مثلثين. فوالا يعني سبيسيال. هادي صراحه لي بري جو مو رابيل بلو تيكي، ما والله ما عرفتش واش مازال عندي ولا لا. الا كان عندي غادي نخليه لكم في الرابط. الا ما كانش عندي راه ما غاديش تكون فايته انو شي حاجه هادي، يعني لو كنت غاليه ما غناخدهاش. فوالا من الاخر. هادي سي بواط ديال السكر.
هادي ما غاديش تكون غاليه سي سيغ. شريتها في البواطه ديالها البنات، ما شريتها غير جوست ماما استعملاتها، دونك دوكو البواطه لحناها وزوينه. عجبات ماما بعدا. ماما كندير لها دي كادو جوست في الكوزينه مسكينه. فوالا y a rien de spécial. D'abord غادي ندوزو tout ce qui est douche, cuisine, salle de bain, les toilettes حاشاكم bien sûr. هادو سي دي لانجيت، يعني الكوزينه نقدروا نستعملوا في اي حاجه. انا كنستعمل عفوا في اي حاجه نمسح شي حاجه هكا، في لي بلاكار، البيبان، الانترفون، اي حاجه صراحه. ميم خويا شي مرات كيستعملهم بوغ سي باسكيت، كيمسح بهم لي باسكيت ديالو. هذا سي بور لي تواليت بيان سور، عارفينهم كلكم. وريحته كنت خديت في الخضر، ودابا في لو جون، ما عرفتش شنو لو جون كاين هنايا. وي فاني، وي سي لو دار ديال الفاني. غادي نجربوه ان شاء الله ونرد عليكم بيان سور. اوبس غادي نهرسوا الوالده ديك ديال السكر. هادو خديت دو كادر فوتو، هادو كيديروا شي 79 سنتيم الوحده، الا ما خفت نكتب. المهم الوحده فيهم كدير 79 سنتيم، مازال عاقله على الثمن. هادو كيف شفتوا ديجا شريت دي فوتو في لا بروميير فيديو. زدت هنايا لي كادر دو فوتو. يعني جامي اسي صراحه، كتبغي تحط كاع تصاور العائله في الدار. مي يعني الا ما لقيتش ليهم بلاصه هنايا غنديهم هادو المغرب بور ما شومبر ان شاء الله. وهنايا خديت البنات الكراطه شو الحداقه هادي ديال الزاج. يعني ما لا غيان دو سبيسيال، جوست بور الزاج، يعني باش تبقى تشد داك البابي تمسح بحال هكا تمسح بحال هكا كيتقهر. دونك هذا غير كتهبط بحال هكايا. بيان سور ما كنديروش ليها البنات بحال هادي. اكيد تكونوا عرفتوا هاد لا تكنيك هادي البنات الحادقات بيان سور. فوالا هادي جوست بور الجاج، هي ما كانتش غاليه بزاف، خديتها. والبنات هذا ديال الكوزينه، هاد الماك الكوزينه البنات كيحيد كاع الطبايع. كان زعما ثقوا بيا انا اخت مسلمه بحالي بحالكم. سي فري هادوك اللي كيقولوا لي بيب داكشي ما كتيقومش، مي هذا سي انكرويابل البنات. كيدير الطبعه يعني نقيطه كدوز هكا بالماء كلشي كيتحيد. خطير، فيه كاع، فيه لي برودوي كاملين اللي فيه يسون بيو. فيه بزاف، فيه البزار، فيه الحامض، فيه بزاف ديال الحوايج وكلهم طبيعيين صراحه. ديجا راني جربته، راه ديجا وصل هنايا جربته. غزال فرانشمون غنعاود نشريه بيان سور بما يتسالى هذا. ودابا غادي نوريكم البنات هذا الصابون ديال اليدين ديال الدوش، هكا كتكون محطوط هكا في الدوش داكشي. هذا كاين في في الاورانج، كاين في الاحمر. مي صراحه هذا هو اللي ريحته زوينه عجبني. كما كتشوفوا فيه 750 مليلتر، دونك راه غيدي لنا شحال. وريحته غزاله البنات والله. عرفتي ملي كتغسلي به يديك كتبقى فيها الريحه زعما كتبقى، يعني واخا غسلتي بالماء وداك الشيء كتبقى شي فريمون سوايع، كتبقى ماشي غير ساعه سوايع نيت. من غير ما كنتي تغسلي الماعن شي حاجه، ما كنتيش كتغسليهم راه كتبقى فيك الريحه. فوالا. ابخي شريت البنات هاد الباغور ديال ناموسي. هذا فراش ديال بلاصه وحده. هادشي كلشي كيشوف جوج مخدات كيف كيقول جوج بلايص، نو سي جوست هي بلاصه وحده. خديتو وجوست لعبه نو بوغ الناموسيه ديالي. عجبني هاد الموتيف هذا، حيت انا لا اكطوالمون جو سي ان تران دو ريفير ما شامبر. ديجا شريت دي تروك وحيت دي تروك. فوالا ان شاء الله ندير لكم ان تور في لا شامبر باش تشوفوا. عجبني بهذا. ديجا شريت واحد غادي نوريه لكم.
بيان سور غادي تفهموا علاش هضرت لكم على 3 ماغازان. بيان سور هادي ديما من اكسيون. شريت هذا فيه غير هذا باش كتغطاو، وهذا وحده فيه هذا ديال الراس، هاد كوسان مخده. اسمحوا لي البنات، شي مرات كتمشي ليا العربيه من من الذاكره ديالي. وهذا داك اللي كيبروتيجي لو لي ان فيت، ماشي زار، هذا داك جوست كيسميوه نغابلا، وي كيسميوه فوالا. ها هو هنايا شفتو، فوالا ديال بلاصه وحده. هذا كيدير 3 اورو، وي 3 اورو. وهذا كيدير 7 اورو، هذا بالسميتو ديالو كيدير 7 اورو. فوالا بيان سور الترويزيام ماغازان البنات اللي شريت منها هو هذا الفراش، هذا اللي كيبان هنايا. غادي نحاول جوست باش نخوي لكم هنا باش تشوفوا داكشي. فوالا البنات، هذا الفراش هذا شريته من اوشان، شريته ب 8 اورو، كانوا بروموسيون، يعني كان بقى هذا بوحدو خديته، يعني ما جي با ريفليشي، خديته سور بلاص. حيت هميزه بحال هادي اكيد ما غاديش نلقاها يوميا. فيه هاد الموتيف بابيون، فوالا. وفيه هاد الفيولي، فيه هاد الغوز باردون، هاد الغوز بيبي بودغي بحال هكا. وفيه الشيبي بيان سور كما كتشوفوا لهي، وفيه دي فلور بابيون والبيض. وفيه هاد لو كوسان هذا فلا كولور ديال التحتاني، التحت ديالي سامبل. وبيان سور شريت هاد لاكوات اللي فيه حتى هي من اوشان ب 3 اورو، وهذا شريته ب 8 اورو، هاد الغطا والمخده ديالو. فوالا هذا مش بونس با غتلقاو ابار في اوشان ديالكم، يعني ما كانوش كيمشيو لها بزاف ديال الناس، ممكن تلقاو، علاش لا. مي ان توكا ديال 34 الناس كيمشيو لها بزاف، دونك هذا لقيته فرصه وخديته صراحه وزوين. وحتى هاد لا اوس هادي اللي درت لداخل ديالو ب 3 اورو، صراحه سخونه، يعني راها خفيفه بزاف، ماشي من هذوك الغلاض اللي عندنا ابيتوالمون عندنا، يعني كاينه عند مي بارون عند خويا غلاض. مي هادي راه رقيقه وسخونه صراحه. فوالا البنات، كنتمنى يكون عجبكم الترويزيام بارتي. والبنات ما تنساوش تابوناو وديروا جيم، وكنتمنى هادشي يكون عجبكم يا رب. بيان سور لي جوست الدعم البنات، دي كومونتير، يعني عجبتكم الحاجه ولا ما عجبتكمش، بيان سور انا كنتقبلها افيك غون بليزير. وشكرا لكم بزاف، بيزو، جو فوز ام، على لا بروشين فوا ان شاء الله. بسلامه.